monde, j'espère que vous allez bien. نتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم جاي عندي واحد الضيف عزيز من المغرب، وجاي عندي المغرب كامل، راني فرحانه بزاف بزاف بزاف. دونك دابا بديت غادي ندير في المقبلات وغادي نبدا الغوبا، حيت غادي ندخلوا شويه معطلين في الليل، دونك خصني ديجا نكون موجده شويه من قبل. دونك قلت بوركوا با نتقاسم معاكم هذا الشيء اللي غادي ندير donc là je vais faire je vais chercher mon cousin à l'aéroport et qui vient du Maroc et je suis trop contente, et du coup je vais faire mes préparatifs et je me suis dit pourquoi pas je partage ça avec vous. Donc هنايا غادا نبدا بالمقبلات هما الاولين. هنايا درت ديجا صوبت ديجا الكتوفه ديالي درتهم كيتبخروا. J'ai mis mes épaules à la vapeur, mais je pense que tout le monde sait faire ça, hein. C'est juste des épaules lavées. J'ai frotté du sel par-dessus, ou j'ai fait un lit d'oignon et je l'ai mis à la vapeur. Donc ça fait الكتوفه راه كنعتقد ان كل واحد كيعرف كيفاش كيدير ليهم. درت البصله في الكسكاس لتحت ودرت فوق منها الكتوفه، درت لهم غير الملحه وخليتهم كيتبخر. دونك هنا غادي نبدا بالمقبله ديالي الاولى. هنا دونك كناخذ لا بات فويتي، هذه سهله، سي فيت في. دونك هنا كناخذ ما بات فويتي. لا جو برون لا بات فويتي، جو مي دو فرomage ان فين زيرب، جو ليتال الفرماج. هنا كناخذ ديال الاعشاب صافي. هنايا درت الفرomage المنسم ديالي. دونك لا جي مي mon fromage en fines herbes, et là je vais couper en 4 dans un premier temps. دابا غادا نقسم لا باط على 4 في الاول. d'un fumé charcuterie اي حاجه عندك كتاخديها. دونك لا كناخذ لا مورتاديل ونقسمها على زوج وكنحطها بحال هكذا. نحاول شي شويه باش ما تجينيش عاود كبيره وتخرج لي من الزيت. غادي نشد هنا وغادي نبقى ندور يجي بحال ان كرواسون، كوم ان كرواسون. فوالا صافي. دابا ساليت هاد مي كرواسون، جي فيني مي كرواسون. هنايا درت درت بيضه وحده ومعاها شويه ديال الحليب باش غادا نديرهم فوق من الخليط. لا جي مي ان نوف اونتيي افيك ان بو دو لي اي جو في بادي ندخلهم الفور. لا صاي جي فيني. جو لي ميت dans le four pendant 15 minutes à 180، 15 دقيقه على درجه حراره 180. دابا غادي ندوز pour faire des verrines avocat crevette. je vais faire verrine avocat crevette. دونك غادي نديرهم. غادي نحتاج افوكا، il me faut un avocat. شويه الملحه، نمت un petit peu de sel, un peu de poivre. درت شويه الملحه، غندير شويه البزار، غير شويه ماشي بزاف باش ما يجيش حار بزاف. وهنايا غندير سيترون.
je rajoute du citron et vous mettez à votre goût le citron en fait. هنايا الحامض كديروه على حسب الذوق ديالكم. فوالا صافي غادي ندير دابا هذا الخليط نطحنو حتى كتولي ليا كيولي ليا بيان ليس، كيولي ليا ملس. دونك غادي نطحنها ونرجع معكم نوريكم لا تيكستور. صايي دابا هذه هي لافوكا ديالي ولات على هذا القوام هذا، ولات رطبه. دونك لا سي بون مون افوكا سي بري. دابا غادا ندوز لي كروفيت، غادا ندير لي كروفيت كوم سا. انا كنقطعهم شي شويه حيت ما كيعجبونيش مطحونين بزاف، دونك غادي نقطعهم شي شويه بالموس. لا دونك لا سي مي غير شويه الملح ماشي بزاف حيت ديجا كيكونوا مالحين. هنا كندير شويه البزار، شويه غير شويه راس معلقه، ان تو بو دو بوافر. هنا كنديرو لا سيبوليت، نديرو هنايا الثوم القصبي شي شويه. كنزرب دابا حيت ما غيبقاش عندي الوقت ابخي. المهم انا غادي نوجد شي شويه وملي نرجع غادي نكمل الشيء الاخر. هنا ان تي بو دو سيبوليت. ابري جو مي ان بو دو سيترون، من بعد شويه ديال الحامض وشويه تاع الزيت العود، ان تو بتي بو دويل دوليف مي فريمون ان تو بتي بو شوي. Voilà, après je mélange tout. صافي دابا غادا نبدا في المونتاج. صاي هنايا عمرت لي فيرين ديالي. دابا غادي ندير لهم فيلم اليمونتير وندخلهم للثلاجه يبردوا. دونك فوالا المقبله الاخرى. هنايا عندي البان دومي، جي لو بان دومي، السلامي، وهنايا عندي طوماط سوريز، وهنايا عندي لي زونشوا والزيتون. دونك غادي ناخذ هنايا خديت الفرماج مربعات وزدت عليهم الزعتر، الفرماج مربعات وزدت عليهم الزعتر. Attendez, excusez-moi, 2 minutes. Sophia. دونك هنايا قلت الفرماج مربع زدت عليه شويه الزعتر. دونك كناخذ هنا شويه هنا. دابا غادا نقسم على النص. من الاحسن ناخذوا شي موس يكون كيقطع مزيان، موس يكون ماضي. Attends, je prends un sopalin. نمسح الموس باش ما يوسخش. فوالا ونقطع. هادو دابا غادا نشدهم ونقطعهم على 3. شكوب ا 3.
صافي غادي نسالي دابا القطيع كيجيو بحال هذا الشكل هذا. غنسالي دابا القطيع ونرجع معكم. صافي هنايا قطع صاي جي كوبي. درت لكم واحد الكنابي موديل. فوالا دابا كنشد هاد لي زونشوا مخلين وكندور عليهم الزيتونه. ندور عليهم الزيتونه بحال هكذا. دونك غادا ندير هادشي كامل ونرجع. دونك صافي هنايا قطع. دونك كنشد هنايا كنابيه وحده. كناخذ مطيشه هي الاولى كنتكها هكذا. كنشد هاد الزيتونه مع لي زونشوا. فوالا كنشد سوريمي هكذا وكنت Ça fait Naya tout de suite, on va aller le chercher à l'aéroport, on est au matar, je suis pressée. Voilà, bien arrivé mon cousin, je suis trop contente, il est là. هنايا دخلنا للدار بخير وعلى خير. ودابا لو غوتي ان بتي غوتي غير شويه قبل ما نحط العشاء. فوالا يام يام يام. صافي هذه هي لا سلطه اللي صاوبت معكم قبيله. هذه سلطه ديال الابليت مع الطون والمايس. درت ليها كاروت غابي والبيتراف. وهذه هي السلطه هذه الفيغين اللي درت معكم بالافوكا والكروفيت. هادو لي كانابي اللي درنا قبيله معكم. وهذه الكرواسه اللي درت. هذه الاناناس خديتها قسمتها على جوج. درت فيها التفاح البنان البعويد الكيوي. درت فيها شويه الزبيب الكركاع والفرامبواز. والجهه الاخرى اوسي سي باغي. وقت انا جاي عندي من كوزا ما نفرحش بها. وين هذا هو النهار الكبير انا كنشم ريحه المغرب كنشم ريحه المغرب. والله الا فرحانه بزاف. شي ترو كونطونط ومرحبا بها عندنا والف مرحبا. صايي هذا هما الكتوفه اللي حمرت. درتهم في البخار في على فابور وابخي في الفران. صافي هنايا الشامبينيون دقيتهم شويه في زيت العود والملحه والثومه. هنايا الفلفله حتى هي مشويه دوزتها في زيت العود وشويه الملحه وشويه البزار. وهذا البروكولي وهادو الكتيفات. يا لالا يا لالا. دونك فوالا نوتر با. فوالا صافي من كوزان كبيده ديالي خويتي جا. شميت في ريحه المغرب وجاب ليا بزاف ديال الحوايج. انا بحقيقه ما بغيتوش يتمحن. جو فولي با كي رابورط بلان شوز باسكو تقول في الطياره وهذا. قلت ليه زعما بلا ما تثقل. ولكن مساكن راهم حبيبي وحبيبتي. كان من هذا المنبر كندير لكم ان غرو بيزو. والله يخلف عليكم. ما بغيتكمش تمحنوا راسكم. شوفوا لي الشيبه تاع المغرب. يا ويلي الشيبه تاع المغرب. الشيبه تاع المغرب. الله عرفتي فيها الريحه. الله يا ربي. شيبه المغرب على الزينات. هذا نعمر لك ياتي واخا ما كنشربوش بزاف ما نعمرو على قبلك. هذه الحلوى صاوبوا لي الحلوى. جابوا لي الحلوى
تمحن والله الا تمحنت يا حبيبتي بزاف. وحبيبي حتى هو وصالح حتى هو مسكين اللي جاي هازف مثقل. ثقلتو عليه. Voilà ma Sofia parce que t'as pas le droit de venir là. هاي على الزاز. هاي على الزاز. هاي على الزاز. شوفوا الحداقه في المغرب تقول لكم راهم حادقينش. هذه لاله عليك البريوات نعم السي البريوات. هذه الكعبه نعم السي ومنقوشه. كعبه منقوشه. الله يخلف عليكم. ميرسي بوكو. ماشي بزاف ولا بزاف صاحبي انتو ونستاهل ولكن تفحتو بزاف. قولي تستاهلي كتشكري راسك. حلوه بزاف وتقلتي. اصلا واحد ملي كيكون جاي فواياج خصو يجي خفيف. هاي نعم السي. هادو ديال اللوز هادو بريوات. كاين واحد اللوز وواحد الخوشو. هاي على الزاز والفقاس نعم السي والبغيوات نعم السي. اي والله يخلف عليكم. انت عندك مع الحلوه وانا شكون غياكليهاش؟ ناكلو كاملين كلشي ياكلو عندنا. الله يعطيكم الصحه. الله يعطيك الصحه. واش محنت والله الا سمحنتو. هاي يا لاله على الزاز. هاي على الصابلي. هانتوما شوفوا الصابلي كيبانش معضو بزاف. والباكلافا يا والله الا حبيبتي عمرات هادشي مسكينه بزاف. خفنا يضرنا الجوع. حبيبتي راك كثرتي في هادشي وتمحنتي بزاف. والله الا تمحنتي وما ردولك ان شاء الله في ساعه الخير. انا راه هادشي منين هادشي دابا راه على ريحه المغرب راه فيها عندي. هاي على الزاز عاوتاني. هادي الحليوه ديال الزليجه حتى هي زوينه. والله الا كثرتو. ما نبقى نعاود الهضره كثرتو. تعاودي الهضره بزاف ولكن تمحنوا والله الا العظيم الا تمحنوا بزاف. هذا الزيتون الحار نموت عليه. الزيتون الحار ويلي والله الا تمحنت والله قسم بالله. وهذه الشريحه نعم السي ساتون بيان. نيت غادا ندير فيها واحد الوصفه للدراري الصغار كنديرها لهم عطاتها لي اختي. كندير هاد الوصفه من البرد كنديرها لهم مع زيت العود كنبخرها والثومه وداك الشيء. سكتي يا صوفيا سكتو خليني نهضر. ويلي نتوما كتهضروا من قبيله ما كيسمعونيش لي جون. هذا بدينا. هذا شنو هو؟ تاو هادو دقيق هادو المملحات. والله الا تمحنتو يا خويا. هذا التمر تميرات ديما كيعجبوني هاد التمر ديال هاي التمر. شوفي ليا الطاسيه. الصابون البلدي هذا هو حبيبي. الصابون البلدي نموت عليه. العكر فاسي ياك. العكر فاسي. شنو الاخر معاك يا الاخر؟ راني ما بغاتش تحك جبد خرقه وتبرك تحك. العكر فاسي الصابون البلدي. هذه الهريسه. هذا شنو هو؟ قولي انا ما كوغطش. قولي انا ما كوغطش. انا معاكم من دارو ياك. قولي انا عاه الزيت. انا درت في البالي الخرقه قرقاع جابوا لي الفاكهه كامله. اي والله يخلف عليكم. ما ردوا لكم ان شاء الله في ساعه الخير الشيبه. غدا ندير لك اتاي.
ما ردوا لكم ان شاء الله في ساعه الخير وتمحنتوا بزاف وسمحوا لي بزاف و مون كوزان على راسي والفوق. دونك فوالا صافي هادو هما الهدايا اللي جاوني من المغرب. نتمنى هاد لا فيديو تكون عجباتكم ونالت الاعجاب ديالكم ونقول لكم ان شاء الله على بروشين فيديو بور سوا تاع لا كوزين ولا لا بوتي. المهم علاش ما قدرني الله. جو في دو غرو بيزو و جو دي على بروشين فوا ان شاء الله. السلام عليكم.